انتظري ساعة و30 قبلة لكي أعزف لك سيمفونية السيدة البيضاء. ارمي معطفك على أكتاف التاريخ لكي تستيقظ الأمم. وتعالي يا أنت ويا أنت ويا أنت، ندى وريحان جوذنك، والقرنفل فلك طرة في تقزيجة لمن شمك. يا عنبر والقصيبة ذراع، من شفتك شبكت القاع، يا أول طيح تمنعناع، أطيح منين ما لزمك. أذوقك مدري أذوق أنتين، انت منين تلزمين تنشربين تنزارين، الله بده بزياقك ترافة ودارسين وتايبين احنا وهوينا، ومثل ما ردنا لقينا وما لقينا بنية مثلك هيلي قرطها الصبح. ما عثر جدم محطة وما صرت ملاج قاعي، وكانت عيونك فلح، أبد ما بللت روحي ثيع بقاع الملح. كاسرتك بكاس ابليس وي غبشة ندى القيعان، فكريج القمر شافاش قال للشمس حلمان من قد الترافة البيس. كاسرتك بكاس ابليس وي غبشة ندى القيعان، فكريج القمر شافاش قال للشمس حلمان من قد الترافة البيس. عذقك مرتخي واخضر، ولما دست فوق القاع شازج صار لون احمر، وبيك تحرشها النسوان. يا هنيال التفاول بيك يا الحلقك ثلم فنجان، يا هنيال القدر يحويك بنيه وكانها مهرة شيخ ما يركبها يا هجان. خذوها كانت ويدم شريكه، ورجان الوقت واثقل شريكه اعمى وامنتني عد شريكه. المجابر هيستها تخوض بيه، المجابر هيستها تخوض بيه. تحياتي لكم قبر مهجور.